مرحبا بكم مشاهدينا متابعينا في كل مكان. اليوم أجواء مثالية جدا وطقس رائع، يوم رائع من أجل لعب كرة قدم، كل شيء هنا جاهز. يا إلهي على هذه الأجواء، يا إلهي على الشغف الكبير في المدرجات، يا إلهي. الحكم يشير إلى وجود خطأ، ضربة حرة. تمر بسلام على المدافعين. ضغط قوي وينجح في استعادتها. يا إلهي ما أجمل هذه الكرة اللي يقدمونها الآن. خسر المواجهة أمام خصمه، يقطعها في الوقت المناسب. أداء رائع جدا من المدافع. ينجح في قطع الكرة ومنع الخطورة. يتعامل مع الكرة بلا أي تعقيدات. ينجح المدافع في تغيير اتجاه الكرة العرضية، تتحول إلى ركنية بعد ذلك. لعب في وضعية رائعة جدا لمنع الكرة الأخيرة. يحاول أن يسدد الكرة من هنا. يا إلهي، كرة كانت قريبة جدا. كرة كانت في منتهى الخطورة، لكن الدفاع اليوم في أفضل أحواله. الحكم يطلق صافرته، لكن الاحتساب خطأ. وأجمل بينية، يبعدونها. يلعبها ببراعة. انقاذ غير عادي، حارس غير عادي هذا اليوم، جدار عازل أمام المرمى. ردة فعل غير عادية اليوم في هذه المباراة بالذات. يظهر لك مدى براعة هذا. تسديدة من أول لمسة وكرة جول، ونجحوا في تسجيل الهدف الأول في المباراة. Your heart is so fake.
كل